نتكلموا عن اول شيء، نتكلموا الهدف. على الهدف. قيل الكثير، صحيح غير صحيح، لا، ولكن احنا نتكلم هل هناك خطأ أم لا؟ خطا ام لا؟ أنا على المدافع. باه نبدا من الاول، لا يوجد خطا. لماذا؟ نشرحوا علاه لا يوجد خطا، وهم المدافعين هنا، وانا تكلمت البارح حتى العشية مع مزياني غيل وسي حسين ياحي، نفس الشيء. جمال ثاني في التعليق قال طبعا، هاي الصورة. الارتقاء الجيد. الارتقاء من المدافع. الجيد. من المدافع. المهاجم هنا في هذه الوضعية، عبد اللاوي مهاجم، نعم. عبد اللاوي مهاجم، واش دار عبد اللاوي؟ طلع وطلع بارا اللاعب تاع بارادو طلع معاه، ولكن عبد الله اروح لي رشيد. راح معليش. هنا ام يجروا كيف كيف، اللي يجي يجري واللي يطلع، المدافع والمهاجم هذا ماشي كيف كيف. طلع، لما انا نطلع مستحيل من هل تاع بارادو راه في السماء، طلع ولا ما طلعش؟ طلع، نعم. لا لا لا، كاين charge légale واللي ليا كاين charge légale وكاين charge illégale. وش معناتها la charge illégale؟ نهار انت تجي تطلع وانا ندير التحميل فوقك، ندير لك سلوم، ما نخليكش تطلع. هنا كاين خطا. ما نخليكش الصعود، هنا يكون خطا. لما خلينا نتابعوا نطلع الصور، يعني زيد لأنه حاجة كاين اخرى. زوايا لما أخرى. اللاعب لاعب اللي لا، خليه هاو صعد، مستحيل زيد اللي يطلع هكذا واللي لي رشيد، باش الجماهير لازم تفهم، لازم. وهنا مع المدافعين البارح تكلمت عندك عليه. مدافع وعندك مهاجم. عندك مهاجم اللي يجي يجري رشيد واللي ليا مستحيل ما يكونش الاحتكاك. لما يطلع اللاعب، يطلع المدافع كي يطلع هكذا عمودي. مباشرة، عمودي. عمودية. مباشرة. في مثل هذه الحالة. في هذه الحالة، واللي يجي يجري يطلع en biais، اللي يطلع اللي راه المدافع تاع فرنسا يطلع هكذا، كي يطلع هكذا واللي صعود يجي يجري عمودية. مستحيل يطلع هكذا، يجي هكذا ويعاود يطلع هكذا، لازم يطلع هكذا. جنب. وين جاي؟ كان جاي للكرة باه يلعب الكره، مستحيل، l'essentiel طلعوا في زوج. انا نضرب الكره نقيسك، مستحيل ما نقيسكش. يعني ولكن كنت بالنسبة في لك الأرض، لا وجود لخطأ. لا وجود. نروحوا للحالة الثانية. وما خليتكش زكريني. تطلع ولا في السماء وحكمتك أمورك ما خليتك. لا تصل الى مخالفة ورفض الهدف. امورك واضحة، نتحدث عن المخالفة الثانية واحتمال ما قال لك الارتقاء الجيد. وحاله ضربة الجزاء. المطالبة بركله الجزاء من اللاعب الطاهر، نعم. مع الطاهر ضربة الجزاء موجودة، شرعية، صحيحة، لا غبار عليها، لم يعلن عنها الحكم. هذه في القانون دوس على القدم. pied sur pied. القدم فوق القدم، كي هاني كراع عفسلو داس على القدم، القدم. داس له على القدم نتاعو ب les crampons بالاخر، لهذا ضربة الجزاء موجودة. وبطاقة صفراء. لم يعلن عنها الحكم. لا ما خدش عليها، كاين ثلاث حالات باش ياخذوهم بعد كاس كاين الخطرة اللي فاتت هضرت لنا، كاينه en plein impact، وكاينه léger ما كاش خطا، وكاينه effleuré. باه تفهموا مليح، ماشي من بعد يقولوا ولا غير فصلوا على صباعته الصغير ولا صباعته هكذا وكيفاه، لا لا. قاسوا شوية. قاسوا شوية، من بعد يقول لك قاسوا، كان plein impact. Les crampons pied sur pied. في هذه الحالة الحكم كان عليه كان عليه إعلان ركلة الجزاء. effleuré هكذا يلا كي تجي الحالة هذيك نزيد نعطيك فرصة انك تشرح. ماشي هكذا باش نقولوا هنا ضربة جزاء الحكم لم يعلن عنها.